السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة فكرة ومعلومة. كتير مننا أول ما يحصل عنده ضعف في الإشارة أو عدم وجود بعض القنوات بيجري على طبق الدش ويوجه فيه يمين وشمال وفوق وتحت، طبعا من غير ما يكون عارف السبب الأساسي سواء في الطبق أو في السلك اللي مسبب ضعف الإشارة. فإن شاء الله مع بعضينا في الفيديو دوت هنعرفه السبب الأساسي اللي بيخلي الإشارة تضعف عندنا من غير ما نتحرك ولا نطلع على الطبق ولا نكلف نفسينا ونغير السلك او نجيب فني يشوف لنا المشكلة دي. اول حاجة لازم تبقى عارفها ان شاء الله ان انت في زرار في الريموت بتضغط عليه، الزرار دوت بيجيب لك قوة الاشارة ونوعها. قوة الإشارة اللي موجودة قدام حضراتكم فوق ديت اللي هي 55 أو 56، ده مدى اتصال الريسيفر بالكامة أو العدسة اللي موجودة في الطبق. اما نوع الاشاره اللي موجود عند حضراتكم تحت باللون الاخضر ده مدى اتصال الريسيفر بالاشاره اللي حضرتك فاتح القناه بتاعتها. فطبعا لو الاشاره عندك معدومه زي اللي في الصوره ديت فمعنى كده ان الطبق اتحرك من مكانه. اما لو موجودة زي ما موجودة في الشاشة ديت معنى كده ان السلك ممكن يكون محتاج يتغير. طب قوة الاشارة اللي هي بتبقى موجودة فوق ديت لو مش موجودة خالص معناها ان الكامة يا مش موجودة او الكامة تكون باظت. فاحنا ان شاء الله مع بعضينا هنفحص السلك اللي هو السبب الاكثر شيوعا بيسبب ضعف الاشارة وضياع بعض القنوات. ولان طبعا برضو السلك دوت بيكون متعرض لبعض القوارض والعوامل الجوية، الحرارة والرطوبة، فطبعا هو في الغالب هو اللي بيبوظ بسرعة. فان شاء الله مع بعضنا زي ما شايفين حضراتكم هنا انا بفحص السلك. طبعا السلك مقطم مية وشمس وكده فبتأثر طبعا على السلك دوت. بنفكه اول حاجة برضو من الحيطة، يعني انا طبعا انا عامل توصيلة السلك واصل من فوق لحد الخارج، وعامل برضو هنا توصيلة في الداخل جوه الشقة بحيث ان انا اقدر احرك الشاشة في اي مكان بدون ما اكون مرتبط بمساحة السلك وطوله. طبعا زي ما شايفين حضراتكم انا بفك الوصلة من الريسيفر عشان اغيرها. طبعا زي ما شفتوا ان الوصلة بايظة تلفانة، فده السبب الاساسي اللي ضعف عندي الاشارة. انا اول حاجة ببدأ افكها من الريسيفر، وبعد كده بفك الوصلة برضو من الحيطة زي ما شايفين حضراتكم. تاني حاجة هنا باجي حضراتكم بفك الصامولتين، طبعا منهم صامولة بتكون في الريسيفر والصامولة التانية بتكون متوصلة في الحيطة زي عندي او على طول مباشر في الطبق في الكامة. طبعا السلك دوت مش لازم يكون ملمس، يعني الطرفين ذات نفسهم مش لازم يكونوا ملمسين. طبعا طرف ألمونيا هو بره في الخارج وطرف نحاس في الداخل، ما ينفعش يكونوا ملمسين بأي شكل من الأشكال. طبعا دي حتة السلك القديمة اللي هي مفرقعة من كل حتة. طبعا هنغيرها وهنجيب مكانها واصلة بنفس الطول زي ما شايفين برضو حضراتكم، وهنبدأ نركب عليها الصمويل القديمة. بتجيب قطر معايا هنا، وطبعا برفق كده بالراحة بتشيل الطبقة الخارجية للسلك، طبعا اللي هي بيبقى عبارة عن طبقتين، طبقة داخلية حامية السلك النحاس، وطبقة خارجية حامية السلك الألمونيا اللي هو في الخارج ده. وبتتني برضو زي ما حضرتك شايف كده السلك الألمونيا على ظهر السلك من ورا، وبرضو بتمسك القطر بتشيل حتة العزل ما بين الطرفين، دي بتبقى عبارة عن حتة فلة يعني. بتشيل طبقة العزل ديت وبتبدأ بعد كده تركب الصامولة بتاعتك. طبعا هنا انا بقصها بحيث ان هي طويلة ملهاش لزوم، الطول ملهوش لزوم. بعد كده بجيب الصامولة بتاعتي هي زي ما شايفين حضراتكم دخلت معايا. اهم حاجة لازم في الحتة ديت تكون عارف ومتأكد ان الطرفين مش موصلين على بعضيهم، يعني ايه؟ يعني الطبقة الخارجية دي معزولة عن الداخلية. طبعا انت لما تركب الصامولة بيتعزلوا معاك،
وبتجيب لزق. انا بفضل اللزق الكبير ده، يعني انا كنت جربت الشكرتون العادي طبعا عشان هو رفيع فما بيمسكش الصامولة كويس مع السلك. اما السلك اللزق العريض ده بيمسك الصامولة كويس مع السلك، بحيث ان هي الصامولة دي ما تتخلعش في اي وقت من الاوقات. بنيجي برضو عن الطرف التاني، ونفس اللي احنا عملناه في الاولاني بنعمله في التاني. برفق بنشيل الطبقة العازلة الخارجية. طبعا لازم تتنيها كده، يعني لازم تتنيها خارج السلك، يعني من بره كده، وما تتقطعش منك. يعني حاول على قد ما تقدر ان انت ما تضغطش بالقطر، بحيث ان انت تقطع السلوك او الشعر الالمونيا دوت. برضو نفس الوضع زي ما شايف حضرتك، والزيادة بتقصه. وبرضو باللزق العريض بتبدأ تجمع الصامولة مع السلك. لازم الصامولة مع السلك، بس مش الصامولة كلها، يعني هو آخر أطراف الصامولة من تحت، عشان تقدر تلف الصامولة معاك. كده يبقوا الطرفين انتهوا معايا، الطرف اللي هو واصل في الريسيفر والطرف اللي واصل في الكامة أو في الحيطة. زي ما شايف حضرتك برضو، زي ما أكدت إن دي معلومة مهمة، ما ينفعش الطرفين يكونوا واصلين من الداخل. لازم كل طرف معزول عن التاني، حتى لو شعرة واحدة من الألمونيا ما تكونش واصلة. بنبدأ بقى نوصل الطرف الأول اللي هو في الحيطة. طبعا كده احنا انتهينا من توصيل الطرف الاول. طبعا بمجرد ما توصل الطرف التاني، زي ما شايف حضرتك بترجع معاك الصورة، هي برضو نفس القناة، يعني احنا مغيرناش القناة، هي نفس القناة، قناة المجد. رجعت معانا الصورة كويسة وما فيهاش اي مشكلة. طبعا لما بتخش على قوة الاشارة ونوعها، بتلاقي ان قوة الاشارة ثابت زي ما هو، اما نوع الاشارة اللي هو باللون الاخضر زاد معانا. طبعا ده كان السبب الأساسي في ضعف الإشارة وضياع بعض القنوات، اللي هو السلك، تغيير السلك. ممكن بنفسك تغيره طبعا زي ما شفت حضرتك في الفيديو. بكده تكون خلصت حلقتي. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. السلام عليكم.